في الشأن الصحي أيضا، البارجة البرتغالية أو رجل الحرب البرتغالي اسم يطلق على كائن بحري عائم شبيه بقنديل البحر. هو عبارة عن تجمع لكائنات صغيرة بخطورة كبيرة إذ تتسبب لسعتها في آلام حادة ومضاعفات صحية وخيمة. هذا الكائن الخطير رصد بعدد من شواطئ الشمال وحتى بشواطئ الأطلسية، وينصح بشدة عدم لمسه وتجنب الاقتراب منه خاصة بالنسبة للأطفال. روبورتاج فؤاد عزوزي، فريد غيتو. شوهد والتقط بالقرب من الشواطئ المتوسطية في بليونش والدالية والفنيدق حيوان بحري يشبه قنديل البحر، لا يتعدى طوله 25 سنتيمترا، لكنه كائن بحري شديد الخطورة كتسميته الغريبة. رجل الحرب البرتغالي أو البارجة البرتغالية بدأ يظهر في السواحل المتوسطية وحتى الأطلسية. استعمر مجموعة من الكائنات الدقيقة داخل واحد الحويصلة مملوءة بغازات وتطفو فوق السطح، وعندها مجموعة من الأذرع، أذرع سامة جدا. قررنا نخبروا السلطات والجهات المختصة، واقترحنا على الجهات المختصة مثل المندوبية الصيد البحري نشكلوا واحد اللجنة لمراقبة هذا القنديل البحر ومنع رواد الشاطئ من الاقتراب لهذه الأماكن هذه حفاظا على سلامتهم. البارجة البرتغالية كائن عائم تجره التيارات البحرية إلى الشواطئ التي ليست بموطنه الأصلي. قليلة هي البحوث والدراسات العلمية التي تدرس هذا الكائن البحري الخطير الذي تتسبب لدغاته ولساعته في جروح غائرة قد تؤدي إلى مضاعفات صحية إن لم يكن هناك تدخل طبي عاجل. كنلاحظوا هنا فوق مجموعة من قناديل البحر على الشاطئ، خصوصا بيلاجيا، ولكن في الآونة الأخيرة تم رصد كائن جديد هو الفيزاليا. هذا الكائن معروف أنه اللدغة ديالو جد سامة. هذه الكائنات الحية هي تتميز بكيس هوائي، وفي الكيس الهوائي مجموعة من الخيوط، والخيوط مكونة من خلايا شوكية تقوم يعني عند تقلصها تجرح الجلد جروح غائرة وخطيرة جدا، لدرجة أن يمكن أن يوقف التنفس الإنسان ويحدث له أضرار لا على مستوى الجلد ولا على مستوى الوظائف بصفة عامة في الجسم. تكاثر قناديل البحر بمختلف أنواعها والكائنات البحرية الأخرى السامة يعزوها العلماء إلى تناقص أعداد مفترسيها كالسلحفاة البحرية الخضراء، هذا بالإضافة إلى أسباب مناخية كالاحتباس الحراري وتلوث البحار والمحيطات. واليوم وجب تنبيه مرتادي الشواطئ خاصة الأطفال بعدم الاقتراب من هذه الكائنات السامة التي تخفي وراء ألوانها الجميلة خطرا داهما.